هسه انت وقتك تنقطع، والله مو وقتك تنقطع يا حبيبي. هسه هاي وقت الدوق، والله مو وقتك. الو، هلا يا بعد روحي، هلا يا بعد شبدي، هلا يا بعد قلبه وقراضه، قلبه ودقاته. اني يابا لو تدرين اني وين قاعد، ليش بالمالدي ويا النساوين وهذا المي يخبي وجاي يطربش بالمي. هسه اني ما شاء الله والله اجواء هنا full، ترد الرئه تقوم تدبش على الهواء هذا الطيب وهواء النقي. اي والله لو انش يمي هنا وانا ايش نسبح بهالشط ونطبش بهالبحيره هنا، يعني اجواء ما تنوصف، اقسم لك بالله اجواء تخبل. اقول لك اجواء من العمر، اجواء رجعتني الشباب، قسما بالله رجعتني لي ورا 10 سنين، والله العظيم، والله العظيم هنا اجواء ما في. هسه انت وقتك تنقطع. لا لا، مو وياك، مو وياك، يمي هنا تكاون بيناتهم الشقه. اي والله، والله ابويا كان دبلوماسي يملك مليارات. اي كان عنده، اذا ما الله يكذبني، فوق ال 117 بيت و80 فيلا، او كان عنده البنك المركزي كله. انت احنا نلعب بالفلوس لعب، عنده فلوس اكثر من التمن. اي والله، والله ان شاء الله موعدك بسفره شهر العسل، نروح دبي نتونس قاد انا وياك، اجواء full بدبي. والله نروح عن شو اسم هاي البحيره، مش يسمونها، نروح عليها انا وياك، بس ابوي. سد التليفون. من يمتلك مليارات، ما ادري شو يسمونها، هي بس اللفظ مالتها صعب علينا. مليار شو اسمها؟ مليارات. مليارات، حلوة بلسانك دعبول، حلوه. ولك هو انت نعالك مشقوق، انت مال مليارات، انت مليارات. صار لك ساعة تهمبل عن النسوان وحبيبتي وحياتي والمالديف، وابوي يمتلك مليارات. ابوك لو يمتلك مليارات كان جابك نعال لبسه، مو جاي تخيط بيه. شنو هو؟ خشبه هاي تدقدق بيه. يا شو تسوي؟ والله الفقر تشتغل. الفقر. يعني هو اكيد مو ببلاش، انت خليني متونس. كذب الله مو ببلاش. يعني حتى انت بتكذب ما خليني اكذب. بتكذب. متونسين والله العظيم، نفسيتي انفتحت. ها. اي والله العظيم. فتحت يا ولد. بس كذب بالمعقول، كذب يعني هاي كذبه البيضة، اكو قبل يقول لك كذبه بيضة، كذبه سوداء. لا. هاي كذبه صفرة. صفرة، بس والله انت تظل فقر. اي اني. وتظل ريدي. اني. اي والله، ايش قاعد ينخانق ينخانق يا ابني، نفتح واصرف ماشي عقبها ورانا شبر واربع اصابع. شبر واربع اصابع. قسما بالله.